اهلا فيكم في فيديو جديد اليوم. كيفكم، شو اخباركم اصدقائي؟ وصلنا تعليق انه مرحبا تيكت، شو الفرق بين البنت السورية والبنت التركية؟ عملنا لها هذا الفيديو، بس قبل ما نعرضه حبيت لكم انه نحن ما بنقصد اي اهانه طبعا، وعلى عيني وراسي الاتراك والبنت التركية، وعلى عيني وراسي البنت بلدي البنت السورية طبعا ما عداكي. خلينا نشوف الفيديو اصدقائي. Ay Kadi çok güzel, çok tatlı ya, kıyamam. Köpek? Ay çok güzel. Aslan? Ay Allah'ım çok tatlı ya. Timsah mı? Ay Allah'ım çok tatlı. ياي هدية إلي؟ ايه افتحيها. يا شو كبيرة. إيمو شو هاد؟ شيلو شيلو طلع برات البيت. لك شيلو شيلو شو هاد؟ لك كثير حلو. لك شيلو طلع برات البيت. لك شو حباب لك إيمو، حباب عم قلك إيمو لك ما بيعمل شيء. شيلو شيلو عم قلك إيمو. لك بده يحكي لك شيء. لك ما عاد إلي سنتين عم دربه بده يقول لك شغله. لك لا يقول لي ولا قل له. ما بيعمل شيلو شيء. لك ما عاد بدي هدايا اساسا، شيلو ما بدي. إيمو روح اطلع انت وياه، ما عاد بدي اياك، روح. Ay patron arıyor. Alo. Efendim patron. Tatil mi? يوه شو بده هاد؟ الو اهلين، شو بكرة عطلة؟ ايه ايه ولا يهمك خلاص. طيب ماشي، قديش رح يضلوا؟ اسبوع؟ طيب ماشي، bye bye. لك يسعد الله عطلة، يسعد الله. دق للصبايا قلن انه انا جاهزة اطلع لوين من كان. Senin için. Ay çok güzelmiş, teşekkürler, eline sağlık. İsterseniz gel sinema gideceğiz. Hadi. Çok sağ olun ya. جبت لك وردة. يا الله أنا كتير مبسوطة. تعرف شو؟ شو؟ بدي خبر ماما ورفقاتي. كلا ولو مو لهالدرجة، مو مستاهلة. يزن، يزن وفرح. يزن؟ مين هاليزن؟ أسماء أولادنا، شو بك؟ أولادنا؟ تعرف شو؟ استراليا. شو بها؟ شهر العسل استراليا رح نعمله مشان نروح نشوف الكناغر. كناغر؟ أنا الكنغر اللي جبت لك إياها، لأنه ترى يعني هي وردة، ما هي خاتم، ما هي proposal، تمام؟ Anne, işe gidiyorum. Bye bye. يا الله والله ما جا على بالي اروح على الشغل. الو كيفك؟ ليكي والله امانة بربك قولي للمعلم انه انا مرضانة كتير وما حسنا اجي على الشغل ابدا. ماشي؟ طيب يلا bye bye. Lütfen. Efendim. Galata nasıl gireceğim? İsterseniz şöyle düz gidiyorsunuz sağ tarafta. Ha, teşekkür ederim. Bir şey değil. بس لو سمحتي عم اقول بس امشي بطريقة. لا لا بس تعرفي لي برج جلطة من وين؟ شو ما عندك اخوات بنات تخاف عليهم انت؟ لا انا بس بدي اعرف انه الطريق من هون ولا من هون، يعني دلال. خويا! اصدقائي اللي وصل لهي النقطة من الفيديو كل الحب لكم، انا بقدر كثير كثير وبحب الناس كثير وبتقدر تعبنا وبتحضر الفيديو من اول لحظة لاخر لحظة. اعطونا like وحطوا لنا قلوب بنفسجية بالكومنتات، نحبكم كثير كثير. like، فعلوا الاشعارات، واستنونا بفيديوهات كثير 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 كثير. اشتركوا بالقناة. اكيد ما مشتركين؟ ما بعرف ليش لهلا ما اشتركتوا يعني بالقناة مثلا؟ اشتركوا بالقناة. يلا.